هانتوما الاخوان، ها هي الزويته ما شاء الله، اللهم بارك. بالنسبة لهذا الزيتون اللي طحنت راه زيتون مثلث، ياك فهمتوا؟ زيتون مثلث يعني فيه الحمراء والخضراء والكحله. هانتوما اللي كاين، نتوما يا لاله ويا سيدي، شوفوا لي التبوكيس، شوفوا لي الفن ديال الفن، شوفوا لي la crème ديال la crème. شوفوا ما شاء الله، شوفوا على زويتينات. عرفتوا انا فين طالعه؟ راه طالعه فوق التراكتور، ها باش تعرفوا، باش نصور لكم. ها شوف شوف الزيتون كي داير. ها انتم شفتوا الفرق كي داير؟ هذا هو الفرق، شفتوا؟ انتم اللهم بارك وزد في ذلك. ها انتم ما شاء الله. ها انتم. انا بعثت لكم على البوديزه. شنو تقولوا لي هذه البوديزه؟ البرميل. قلتوا لي بعدي على البرميل، احنا بعدنا على البرميل. يا الله سيدي، ها انتم شفتوا؟ يلا اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد مع عالم الزيتون مع حنان. الف مرحبا بكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير، والديكم ووليداتكم احبابكم صحابكم وكاع اللي عزيز عليكم. وديروا لنا اللايكات، الله يعطيكم السر البصمة، اللايكات، وبارطاجيو لنا الفيديو، des commentaires زوينين، وديروا abonner، راكم تتنساو abonner، وكلام زوين. راه قال لك قل خيرا او اصمت، وبغيو الخير لبعضياتكم باش ربي يعطيكم الخير. هادشي راه فاش كتبغي الخير الخوك المسلم ربي كيفيضوا عليك. هادشي اللي بغيت نقول لكم. الف مرحبا بكم اليوم من قلب معصرة جواد الساقي بتاريخ 1 دجنبر 2024. اليوم الحد 1 في شهر 12 2024. جبتكم المعصرة ديال جواد الساقي، جماعة الوناسدة، قلعة سراغنة. حنا باقيين مع الزيتون ديال قلعة سراغنة، الجودة والإتقان والمذاق يا سلام، ومع حنان من الفوق ياك مع حنان. اليوم غنبارطاجي معكم، غنصور لكم الزويته اللي غنسقي لكم، الزيتون اللي كنت صورت لكم واللي جينا من الفيرما، راه déjà كنت صورته لكم، ممكن ترجعوا الفيديو تشوفوه. زيتون رائع جدا، الزيت كي خرجات ما نقولش لكم ما شاء الله اللهم بارك. حنا عطيونا غير اللايكات، ديروا لنا des commentaires زوينين. اليوم غنبارطاجي معكم كاع التفاصيل اللي بغيتو، يعني بشحال الزيتون، بشحال تقديت الزيتون، شحال خرج لي القنطار، وبشحال غنبيع الزيت. هادشي اللي غنقول لكم. الف مرحبا بكم. الناس اللي كيتصلوا بيا appel وما كنجاوبكمش، راه بعض المرات كنكون صايقه، بعض المرات كنكون تنقضي شي غرض، يعني خليو ليا يعني audio او message في الواتساب، راني كنجاوب في كلشي. يعني راه غير كنجلس كنلقى شي وقيته كنجاوب كلشي. الف مرحبا بكم. بالنسبة للتوصيله الاخوان، راه كنديروا عبر agence الغزاله. الناس اللي ما قدروش يديبلاساو عندنا القلعة، راه حنا كنرسلوا لهم مع l'agence ديال الغزاله. بالنسبة للخلاص ديال les frais ديال transport الغزاله، راه على حسابكم ماشي على حسابنا. بالنسبة كاينين الناس اللي تيديبلاساو، مرحبا بهم، تيجيو عندنا من مراكش، من كازا، تيجيو عندي حتى لحدا الدار وكياخذوا الزويته ديالهم، ولا كنديروا له البلاصة، يعني كنديروا في المعصره، يعني كنتلاقاو في المعصره وكيتقداو الزويته ديالتهم. ما كندوزش كلشي، يعني ما كندوزش كلشي. كاين اللي ما تيبغيش يتصور، كاين اللي ما تيبغيش حتى صوتو يتسمع. انا كنحترم كلشي، غير بغيت نقول لكم راه كاينين الناس اللي يعني كيجيو كيتقداو بلا ما نصوروهم، بلا حتى شي حاجه. هادشي اللي كاين، والف مرحبا بكم، وديروا لنا اللايكات، والف مرحبا بالجميع. يلا انتم الاخوان، عندي هنايا 2099 كيلو، يعني 2 طون تقريبا وقنطار. ها انتم اللهم بارك وزيد في ذلك. غنشوفوا ان شاء الله شحال خير يخرج لينا. ها انتم وحمادي وشوف لنا الزويته. سير حمادي سير. ها انتم شوفوا ما شاء الله الزويته كي دايرة. هذه الزيت ديال شهر 11، يعني جني ديال الاخر ديال شهر 11، وخرجت لينا اليوم 1 جانفير 2024. اليوم الحد 1 جانفير 2024. المذاق راه ما نقولش لكم راه زوين وراه حلوة، يعني ياكلوها الدراري الصغار ياكلوها الكبار. هادشي اللي كاين. مرحبا والف مرحبا. الاخوان اللي كيقولوا لنا راه الطاسه ما نقياش ولا هذا خويا شنو هو هذا اللي في الطاسه؟ الزيت هذا راه غير المرجان، غير داكشي تيكون في الزيت، راه ماشي وسخ هذا، شفتوا ماشي وسخ. يلا سير سيدي سير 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 سير, سير. ها انتم ما شاء الله الزيت ديال دوجنبير اللي خرجت في دوجنبير، الزيتون ديال شهر 11، وباقي تبارك الله. خاتر وخضر. ها انتم شفتوا. يلا سيدي، انتم الاخوان، ها هي الزويته، ما شاء الله، اللهم بارك. بالنسبة لهذا الزيتون اللي طحنت راه زيتون مثلث، ياك فهمتوا؟ زيتون مثلث يعني فيه الحمراء والخضراء والكحله. ها انتم اللي كاين، ها انتم ها اللوين، المذاق راه غزال ما شاء الله، اللهم بارك. ها انتم ها اللوين، شفتوا؟ سير حمادي، كلشي كيسول عليك حمادي. قال لك واش مازال ما جاش الخطاب؟ ايوا عليك مولانا، ياك؟ ها انتم شفتوا الزويته ما شاء الله. انا كنزومي لكم على الزيت، ها انتم شفتوا، اللهم بارك، زويته فنه ما شاء الله. ها انتم، وها انتم يا لالا ويا سيدي، يا لالا ويا سيدي، الزويته ديال اليوم بتاريخ 1 دجنبر 2024، هذه بتاريخ 1 دجنبر 2024، اليوم الحد. هانتوما ما شاء الله، حنا سالينا السقي وراه déjà حطينا شي حاجة في الطوموبيل. المهم اللي خرج لينا، المهم باش نقول لكم الثمن ديال القنطار راه ب 19 درهم. هاد الزويته هادي، هاد الزيتون راه تقديناه ب 19 درهم. بالنسبة للمعصره راه 10 دريال ديال المعصره، بحال قلتو قنطار كيتطحن ب 1950 درهم. المعطى الاخوان عطانا 20، اللهم بارك وزيد في ذلك. وكيف ما قلت لكم الزيتون راه مثلث، يعني خضراء وحمراء وكحله، والزيت راها حلوه، يعني كلشي ياكلها. هادشي اللي كاين بالنسبة اللي عندهم الوليدات الصغار. يعني 2 طون، 2 طون وقنطار خرج لينا 420 ايترو. الحمد لله، الحمد لله دائما وابدا. هاد الزيت طلع لنا تقريبا بشي 97 درهم. هاد الزيت طلع لنا بشي 97 درهم، بلا البواده بلا حتى شي حاجه. ها نتوما اللهم بارك. هاد الزيت اللي بغى منها راها 110 دراهم. انا اللي نضمن لكم الجودة والاتقان والمذاق، يا سلام. شفتوا؟ ها نتوما اللهم بارك، شفتوا؟ يلا مرحبا بالطلبيات ديالكم. اللي خصاتو شي حاجة مرحبا، اللي ما جاوبتوش appel عادي يخلي لي message في الواتساب، والف مرحبا بالجميع. يلا هانتوما الا ساليت راه غنديكم السوق اليوم، سوق الزيتون الوناس، باش تعرفوا الاثمنه فين واصلين، وخليت لكم الراحة هاد الساعه. يلا انا حطيتهم لكم دابا حدا بعضياتهم باش تعرفوا الفرق، شفتوا؟ باش يبان لكم الفرق. دابا هادي الزيت اللي خرجت انا، ها هي، شفتوا؟ هادي فيها المثلثه، يعني زيتونه كحلة حمراء خضراء، شفتوها؟ ها انتم ها باش يبان لكم، شفتوا؟ وهادي اللي حداها راه غالب فيها الكحل، شفتوا الفرق دابا؟ ها انتم هادشي اللي عطا الله. يلا ها انتم الاخوان، عا باش تعرفوا الفرق ما بين الزيت اللي تتكون مثلثة والزيت اللي غالبه فيها الكحله. ها انتم بحال هاد الزيت هادي دابا، هادي غالبه فيها الكحله، هذا غيكون واحد 95% كلها كحلة الزيتون. كاين اللي تيبغيها للطياب، كيبغيها، المهم انها بلديه. انا هادي ما كنخدمش بها الاخوان، شفتوا؟ ها انتم شفتوا هادي دابا غالب فيها الزيتون الكحل شي 95% كيف ما قلت لكم، تيبغيوها الناس الطياب. ولا هذا ديال واحد السيد عصرو وخديت منه الاذن، قال لي ماشي مشكل عا صوريها. شفتوا؟ ها انتم شتو كي دايرة جاريه، كاين اللي تيبغيها للطياب. وبالنسبة للزيت ها خضوريه ثاني، ها شفتوا الفرق دابا؟ ها الفرق دابا ديال الزيت اللي كنسقيو، هادي مثلثة غالب فيها الزيتون، ماشي غالب فيها mais مثلثة، فيها الخضراء والحمراء والكحله، شفتوا؟ ها انتم الا ما عمركم عرفتوا هذا النوع ديال هذا الزيتون، هذا تيكون غليظ هكا، سميتو اخويا؟ سكولانا. سكولانا. هذا سكولانا، هذا مزيان لاش؟ على الترقاد. هذا لايق غير الترقاد، الناس اللي باغيين الترقاد. شفتوا؟ ها انتم اللهم بارك، ها شفتوا؟ هذا تيجي زوين في زيتون مرقد. هذا جايبين هما للمعصره باغيين يقادوه، اللهم بارك وزيد في ذلك. ها انتم يا لاله ويا سيدي، شوفوا لي التبوكيس، شوفوا لي الفن ديال الفن، شوفوا لي la crème ديال la crème، شوفوا ما شاء الله، شوفوا على زويتينات. عرفتوا انا فين طالعه؟ راه طالعه فوق التراكتور، ها باش تعرفوا، باش نصور لكم. ها. شوف شوف الزيتون كي داير، شفتوه؟ اللهم بارك وزيد في ذلك. شفتوه؟ هذا راه غالبه عليه الخضره، شفتو؟ اللهم بارك. الحمد لله دائما وابدا، هادشي اللي غنقول لكم، الحمد لله دائما وابدا.